بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، تحياتنا من قناة الحمام الجزائرية، قناة Pigeon Algérie. عندنا الصغير هذا مريض، مريض مرض العين، وياسر من الناس في التعليقات يكتبوا باللي راه المشكل العين. هذا هو ماهوش مريض من عينه، هو في الحقيقة هو عنده مرض في الجهاز التنفسي في صدره، يبدا يدمع ومن بعد يلم الوسخ في عينيه، يبدا يتسكروا عينيه، ولا غفلنا عليه مسكين راح تروح عينه وخلاص. مفهوم؟ شوف هنا، شوف هنا كيفاش راه صاير معاه وريح. شوف عينه هذه، عينه راها، شوفها راهي مغلوقة عينه. ان شاء الله راح نعالجوه، نوروكم الطريقة. اول حاجة نقوم بها هي نظفوا له العين تاعو، نحوا له الوسخ هذا هكا، نحوه له هكا، تنحوا له حتى يعود يشوف من عينه باش ما عادش يزيد يلم له الوسخ هكا بهالطريقة هذه. ها وهنايا ثاني ها نحولو هاد الوسخ هذا باش عينه ما يقدر يحل عينيه. نحولو هاد الوسخ هذا، مفهوم؟ هاي عينه بدات تتحل. نحلو الوسخ. ومن بعد نعطوه كاين واحد الدواء هذا قبل كنا نستعملو سبيراكار، دركا هذا عاد بدلوه، يعني العلبة بدلوها، الاسم تاعها عاد سبيرا مينال، هكا اسمه سبيرا مينال. هاوليكم سبيرا مينال 1.5، يتباع في الصيدلية، دواء بشري، يعني عن طريق الفم، يستعملوه القراجمها والله اللي عنده القصبات الهوائية، والله نستعملوه إن شاء الله اليوم للصغير هذا الزغلول هذا. دواء فعال efficace 100%. هذا الدواء هذا رايحين نستعملوه بربي إن شاء الله. عطوه حبة واحدة. ونخلوه إن شاء الله من العشية ولا من الغدوة إن شاء الله، ونشوفوا النتيجة. حبة واحدة ونزيدوا إلى ما برتاحش نزيدوا حبة واحدة، إن شاء الله راح يرتاح من حبة واحدة، راح يرتاح. وإن شاء الله غدوة راح نبارطاجوا لكم إلى ارتاح الزغلول، نبارطاجوا لكم تشوفوا النتيجة بعينيكم، يعني الفعالية تاع الدواء هذا. وننصحكم به أي مربي نتاع حمام ديما يكون عندك هذا سبيرامينال. بكري كان سبيراكار، دركا ولا سبيرامينال، مفهوم؟ هاو النتيجة تاع الدواء اللي درناه سبيرامينال، وهاو الزغلول ما شاء الله، ها منشفو عينيه، عاد يفتح عينيه الله يبارك. ها كما رانا نشوفو هكا، إيه، مازال عنده la trace تاع مازالت عنده هكذا شوية ها عاد يفتح عينه مليح، ها عاد يفتح عينه الله يبارك، عاد يفتح عينيه، عاد يشوف مليح. ومع ذلك نزيدو حبه باش نكون فرمو بلي نقضوا على المرض direct باذن الله. ما عادش يدور به هذا المرض هذا تاع الجهاز التنفسي نتاعو اللي سبب له دمعة العين. راح نزيدو حبة كما قلنا. هذا هو سبيرامينال، سبيراكار، هو اصله سبيراكار سابقا، وبدلوا له الاسم عاد سبيرامينال وبدلوا له العلبة. ودواء خاص بالجهاز التنفسي، دواء بشري يتباع في الصيدلية. نزيدو حبة إن شاء الله نكونفيرميو باللي قضينا إن شاء الله على المرض. هذا هو سبيرامينال 1.5، واللي يبغي بالفرنسي ثاني سبيرامينال 1.5. وننصحكم به كمربين هواة للحمام. هذا دواء efficace خاص بالجهاز التنفسي، يتباع في الصيدلية. هذا دواء بشري، هو خاص كيما نقولوا القراجم والجهاز التنفسي، و efficace معناتها مليح، ينفع الحمام مليح. تحياتنا من قناة الحمام الجزائرية، والسلام عليكم. وما تنساوش ديروا لنا l'abonnement، subscribe، ولا عجبك الفيديو بارطاجيه لصحابك باش تعمل فائدة. والسلام عليكم.